إلا كنتو أول مرة كتشاهدوا لا فيديو ديالي ما تنساوش تشتركوا بالقناة بالضغط على المربع الأحمر سبسكرايب أو اشتراك وتفعلوا الجرس بالضغط على الجرس، هكذا غادي توصلوا بالجديد ديالي كامل. كوكو البنات، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. كنرحب بكم في الفيديو ديال اليوم. هي شويه سبيسيال، غادي تكون فيديو دردشه، غادي نعاود لكم فيه على تجربتي مع السياقه. دونك بلا فيرسيون ديال المغرب، المهم عندي جوج ديال لي فيرسيون كاين بيرمي ديال المغرب وديال امريكا. غنقول لكم كيفاش كانت ليكسبيريونس ديالي. بون انا ماشي شي سواقه باش نكونوا متفقين ولكن كنسلك راسي. هذا ما كان المهم هنا جاتني فكرة وأنا كنشوف واحد الفيديوهات، كنكون كنقرا هكا التعليقات ديال شي فيديوهات وكنشوف البنات بزاف كيطلبوا هكا من اليوتيوبرز اخرين انهم يشاركوا معاهم التجربه ديالهم في السياقه، وجاتني فكره قلت علاش لا انا نشارك التجربه ديالي. غادي نبدا لكم بديال المغرب. بون انا كنت شحال هادي بحال اي وحده فيكم، فاش كنت صغيره كنقول انا غنكبر ان شاء الله نخدم ندوز بيرمي شويه طوموبيل وصافي، وفعلا الحمد لله ربي كبير، سهل عليا خدمت، دوزت البيرمي، خديته ب35 مستحسن. هي هذيك من بعد سهل الله، من بعد 3 شهور خديت واحد طوموبيل هكا صغيره و ولكن المشكل هي اني حطيت هذاك البيرمي في البلاكار وحطيت هذيك الطوموبيل قدام الباب وخليتهم لمده ديال عام وانا ما كنصوبش. طوموبيل محطوطه، بيرمي محطوطه، وهي هكاك فوالا. كان جات مع ديك لا بيريود كنت اونسانت وكنت كنخاف وما كانش عندي الجرأة اني نصوب وخليتها. من بعد خويا كان عنده، لا بغيتو تقولوا كان عنده الفضل انه تانجاجا معايا واحد جوج ديال الاسابيع، كان كيجي عندي يوميا كيخرجني مع ديك الوقيته ديال هكا 6:30 7:30 حتى 8 وكيضرب بيا الويره. مهم كل نهار وكنت كنخاف، كان كيجيب لي راسي اني الطوموبيلات اللي ورايا غادي يقيسوني غيضربوني وانا اللي القدام غنقيسهم وما كنعرفش ديك المسافه اللي غادي نريسبكتيو. المهم كنت كنخاف، كنشد الطوموبيل وكنبدا كنترعد، كنسكتها في وسط الطريق، كنسكتها في الفيروج الا جا خطر. المهم نعاودش لكم كاع هداكشي اللي ممكن اللي خوافات بحالي دازو منه، اللي شجاعات برافو عليهم دوزتو وصافي. ومن بعد لقيت راسي اني قال لي صافي راكي تعلمتي تسوقي، ممكن انك ديها بوحديتك. وفعلا ديتها واحد النهار، كان اول يوم عندي بديت الخدمه ومشيت بيها، ولكن ما كنتش كنعرف ستاسيونيتها في الباركينغ وما عرفتش نخرجها. طلبت واحد صاحبتي قلت لها غتخرجيها لي، قالت لي لا والو غتخرجيها لراسك، وبقات معايا. وفعلا من بعد الحمد لله. المهم كانت عندي صعوبه شي شويه ديال اني ستاسيونمون ما كنتش كنميتريزيه 100%، سورتو هذاك ستاسيونمون اللي بين جوج طوموبيلات، ولكن الحمد لله ربي من بعد جاب التيسير. فوالا كانت هي التجربه ديالتي مع البيرمي ديال المغرب. من بعد جيت لهنايا، فاش جيت لهنايا فريمون ادهشرت، الطرقان كبار، كاينين الساينز مبدلين ماشي بحال المغرب، ما كاينينش لي رون بوين. المهم فريمون كانت شي حاجه اللي مبدله عليا بزاف لدرجه اني درت بحال ما عمري ما صدت في المغرب. كان تيقول لي راجلي فاش مشيت عنده واش انتي متاكده انك كنتي كتسوقي في المغرب وكنتي، كنقول له والله العظيم ما فهمتش اشنو هادشي طرا ليا. بون بالنسبه للبيرمي هنا جيت، فاش جيت هنا من بعد شهر مشى جاب ليا الكتاب ديال البيرمي. هما عندهم بحال غتقولوا هذاك ليكيفالون ديال سيرفيس 2000 في المغرب، عندهم واحد لوفيس تما كتمشي وكتلقاي الكتوبه ديال البيرمي محطوطين، كتهزي واحد فابور ما كاينش اللي سميتو صافي كتبقاي تحفظي فيه. كيكونوا اسئله سلسلات، وقيله 120 سؤال 100 سؤال 60 سؤال ولا معرفت 40 سؤال ومن بعد 16 سؤال. المهم هذوك الاسئله كاملين كتحفظهم اون ميم طون. كنت دايره دي زابليكاسيون في التليفون، مره بحال هكا كنت خارجه كنشوف فيهم هكا. صافي هي هذيك. المهم غير باش نقول لكم البيرمي ديال هنا صانا غير نفر مع المغرب، عرفتي هنا ساهل بزاف وتسهيلات بزاف. اللي دوزو في المغرب راه عارفين هذاك لو ستريس،
هذاك لو ستريس اللي عشت هذاك النهار بحال كنت كندوز الامتحان الوطني ديال الباك. هكاك داز عليا داك النهار كحل والخلعه وداكشي. مي بون الحمد لله ربي جاب التيسير. فاش جيت هنا عرفتي البنات والله الا ساهل بزاف. كنهضر مع البنات اللي كاينين هنا وباقيين ما خداوش زعما غير يتشجعوا. يعني كتمشي كتاخدي داك الكتاب كتحفظيه على خاطرك فاش كتحسي براسك انك صافي حفظتي كاع الاسئله وداكشي غير باغ هكا غير اونلاين كتعمري الابليكاسيون كتقولي كومكو انك راه باغا تمشي تدوزي صافي تيصيفطوا لك كوريي فيه الرونديفو لا دات اللي غادي تمشي تدوزي فيها. كدي معاك هذوك الوريقات اللي تيقولوا لك قبل يا ربي تديروا واحد التيست. كتمشي كتمشي لواحد البلاصه اللي كدوزي فيها تيست عينين صحه مهم تيقلبك شي جينيراليست كتخلصي هكا واحد المبلغ. وصافي هي هذيك تاخدي داك جوستيف هذيك الورقه ديالك وصافي كديها ليهم وكدي داك بحال غتقول الكونفوكاسيون صافي وكتقول لك هكا كتخشي راسك فواحد لاباراي شوفي على اليمين شوفي على اليسار شوفي هذه صافي كتعطيك البوست ديالك في هذاك لوفيس هذا في هذاك البلاصه اللي بحال غنقولوا سيرفيس دي ميل لو كوان ديال ديك لاصال دايرين فيه واحد 4 ولا 6 ديال لي بوست. صافي كتختاري واش بغيتي ديري الكاسك ولا بغيتي هكا غير زعما واش بغيتي دوزيه بالسمع ولا بغيتي دوزيه غير بالقرايه وصافي. وكتكون واحد الموسيقى مطلوقه هكا وانتي كدوزي. المهم بالنسبه للوقت إليميتي يعني ما عندكش بحال المغرب كتكون عندك ساعه خصك تسالي في ساعه. لا هذا الوقت إليميتي كتشدي البوست ديالك اللي سالا كيمشي كتمشي عندهم تما صافي كتقولي ليهم راني ساليت وانتي اصلا قبل ما تنوضي كيعطيوك لو ريزولطا. هما تيكونوا نورمالمون 18 سؤال ولا ساليتي 16 سؤال صافي كيقولوا لك راكي ناجحه ما كتكمليهاش. بحال هكا انا درتها صافي ساليت 16 سؤال كتبوا لي كومكو راني نجحت وعطاوني لا نوت ديالي. ما غلطتش حتى سؤال كاع الاسئله جبتهم غلط. جبتهم غلطين والله حتى بصح والله حتى كاع الاسئله جبتهم صح. 16 سؤال ساليت كتبوا لي عطاتني الورقه هذه صافي. من بعد كتخلصي شي حاجه قليله شي 25 دولار بحال هكاك وكتسني واحد الورقه كيعطيوك واحد البيرمي. كيعطيوك بيرمي مؤقت يعني هذاك البيرمي ماشي مؤقت مي هذاك البيرمي كتسوقي به ملي كيكون معك شي واحد ديجا عنده البيرمي. يعني ما نقدرش نسوق به انا بوحدي بالطوموبيل هذا كنسوق به وانا معايا شي واحد. يعني المهم كيخليو لك ديك الوقيته اللي كتعلمي صافي هي هذيك كتعلمي ملي كتحسي براسك واجده كتعاوديها كتابلي على رونديفو. وعندك هنا الحق ملي كيعطيوك رونديفو عندك الحق اشاك فوا قبل ما دوزي الله يجعل تكون لافي تقولي لهم كونكوا راكي باغا تعاودي تبدلي داك الرونديفو دوزي في نهار اخر راكي ما مساليش ما كاين حتى شي مشكل كتبدليه اونلاين بلا مشكل. صافي هي هذيك وجات لاضات مشيت دوزتو الحمد لله ربي جاب التيسير. كتركبي مع كديري ستاسيونمون من بعد كديري دويره هكا مع الانجينيور كيركب معاك وصافي في الاخر تيقولك واش نجحتي ولا لا. وصافي كانت هذه هي التجربه ديالتي هنايا الحمد لله ربي ما خيبنيش. من بعد تعودت على الطرقان وفاش رجعت للمغرب لقيت راسي اني ما قدرتش نسوق في المغرب تيلمون زعما هنا السوقان بصراحه منظم وكل واحد ولا فوا ديالو. دوك لي ساين كتعودي عليهم مع المده واخا كيجيوك في الاول. انا والله الا في الاول جاوني صعاب جاوني ساين بزاف. في المغرب كاين واحد الانواع ديال هذوك العلامات الاشارات كتشوفيهم دائما ما كيتعاودوا واخا كتقراي بزاف في الكتاب ولكن غالبا ما كتلاقيش مع دوك العلامات كلهم. هنا لا كاع داكشي اللي كتقراي كله كتلاقي معاه. وفي الاول كيجيك صعيب كيجوك طرقان صعاب كيجوك كبار كيجوك عندهم شي حاجه زايده علينا ماشي بحال المغرب. ولكن مع المده مع الولف كتجي ساهله كتزعمي كتدخلي هنا كتزعمي شويه على الهايواي على لوطوروت وصافي. كانت هذه هي التجربه ديالي. المهم انا فاش ديك الوقيته اللي كنت كنقول لا اللي حطيت الطوموبيل كنقول صافي انا مستحيل غادي نسوق حيت فاش شديت الطوموبيل هكا في يدي لقيتها سان فوغ مع داكشي اللي كنت كنتخيل في الاول. ولكن كلشي بالاراده. الا كانت الاراده ديالكم قويه تحيدوا شي شويه ديال الخوف ويكون معكم شي واحد اللي فريمون يزعمكم. انا في الاول كان كيبغي الزوج ديالي يعلمني ما كنتش كنتفاهم معاه
كيبقى يغوت عليا وانا مكنبغيش يغوت عليا. كنبقاو نتخاصمو، لا سكتي لا هادي صافي بناقص هكا جدي صافي انا وكتبقى. وهي بصراحه الصوغان ولا التعلام ولا اي حاجه في الدنيا ما كتبغيش ديك التقليقه، ما كتبغيش تنفخي. الا بغيتي تعلمي خص الواحد يكون راسو صغير الصراحه، ويصبر على اي حاجه، يصبر على اي ملاحظه، ويتقبل اي حاجه. هكا بنادم كيتعلم. المهم كانت هذه تجربتي. كنتمنى تكون فاتكم. سورتو الناس اللي هكا متردين اللي كانوا بحالي. المهم كيف قلت لكم انا راني ماشي زعما فريمون شي سواقه، مي كوميم كنسلك راسي نمشي للبلايص. الا بغيت شي حاجه كنمشي بوحدي ندي وليداتي نخرجهم. سورتو في هاد البلاد فريمون المراه خصها تكون شي شويه انديبوندونت، يعني ما تبقاش معوله 100% على الراجل. كي طرا والله يستر شي افات، مهم توقع شي حاجه ما يكونش هو، ما يكونش في المدينه، يعني فريمون خصك تكوني كابابل تهزي ولادك. الله يستر الله يحفظيهم هكا لورجونس، خصاتك شي حاجه خصك تقضيها لراسك، ما يمكنش تعولي على شي حد. الناس كيكونوا مشغولين. المهم كاينين ولاد الناس الحمد لله، الا احتاجيتيهم كتلقايهم، ولكن ماشي بنادم ما يديرش هادي في بالو اني غنعول على فلان ولا غنعول على فلان. من احسن واحد يعول على راسو، بيان سور يعول على الله ومن بعد يعول على راسو. ولكن فريمون البنات اللي باقي ما زعما ما تشجعوش وباقي لنا زعما ما مداروش هذاك لو با باش انهم يسوقوا، غير يتوكلوا على الله وان شاء الله كلشي كيجي من بعد ساهل. كنتمنى لكم تري بون كوراج، تشجعوا. راه اللي تكون خوافه واللي تكون مقبسه حتى ما غتكونش بحالي. لو كنتشوفوني انا في الاول كيفاش كنت تقولوا هذه مستحيل تشد الطوموبيل، مستحيل. غير باش نقول لكم اول مره كنت شديت طوموبيل فاش سقت في المغرب، كنت كنسوق، ولا نهار اللي كتكون الشتا ما كنسوقش. تخيلوا معايا نهار تكون الشتا تصب ما كنسوقش. واحد النهار خرجوا الشتا خيط من السما، الشتا هكا كتصب زعما سون زاغي. وانا تنقول دابا البلاصه اللي غادي نخرج من الباب الدار حتى البلاصه فين غنشد الطاكسي غادي نوصل فازقه، ما عنديش كيفاش ندير. وانا مخليه الطوموبيل في الدار، فانا زعما ما عندها حتى شي معنى. شفت عييت، طلعت زيد الوريقات، زيد كونطاكت، ديماريتها، درت سويكلاص وبقيت غادا بشويه عليا وجات الحمد لله. دونك كنت حيدت هاد الخلعه ديال اني كنسوق في الطريق ناشفه ملي كتكون الشتا ما كنسوقش، دونك عليتها هي حيدتها وصافي. بقيت هكا بشويه، ما كنتش كنقدر ندخل في لوطوروت. من بعد وليت ثاني كنزعم وهي غاده بشويه بشويه. المهم الواحد غير يدير ديك الخطوه الاولى والخطوات اللي كيجيو من بعد كيجيو متسلسلين بوحدهم. فوالا ما غنطولش عليكم. كنتمنى هاد الفيديو تكون فاتكم واخا هضرت بزاف. كنتمنى هضرتي ما تكونش ضايقاتكم وما كنتش ثقيله على قلبكم. كنشكركم بزاف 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 على الدعم ديالكم. كنشكر كاع الناس الجداد اللي تزادوا في لاشين ديالي. كنتمنى يكون عند حسن الظن ديالكم، وكنقول لكم ديما عندكم شي اقتراحات ديال لي فيديو ما تنساوش تخليوها لي في التعليقات بالتشجيع ديالكم باش كنزيد. و كنوعدكم فيديوهات ان شاء الله جايين عما قريب، شي حاجه مفيده وتعجبكم بزاف. وكنقول لكم البنات اتري بيانتو في فيديو جديد ان شاء الله.